بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنبدأ إن شاء الله نشوف كيفية الحقن بالماسورة النيكل كروم، واحنا بنلحمها بنحقن بغاز الأرض. احنا بعد ما بنبرمج الماسورتين على مستوى واحد كده ونظبطهم ونسيب المسافة 4 مللي بين الاتنين وزاوية ميل الشطر 30 درجة. بنيجي هنا ده اللي هو جهاز الحقن اللي بيدخل لي غاز في الارض، وهو متوصل بخرطوم. الخرطوم ده داخل هنا موجود في شبكه، دي الشبكه اللي موجوده. ولو ما كانش موجود شبكه ممكن نستخدم اسطوانه الارض. قبل ما بنعمل عملية الحقن بنستخدم شريط ألمونيوم لازق بحيث ما يهربليش غاز أثناء اللحام. الشريط ده بيتحمل درجات الحرارة العالية وأنا بلحم. بعد كده بحطها على الجهاز وبغطي بالغطا وبقفل عليها. بسيبها لغايه لما الغاز يتكون جوه ويبتدي عمليه الحقن. انا طبعا لما باجي الحم انا كده بسيب حته الفتحه اللي هي بدايه اللحام بتاعتي عشان امسك الطرف وابتدي الحم دي كده، ابتدي اشتغل بيه، اشتغل والحم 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 لغايه لما اجي هنا وابتدي اشيل الشريط اللازق والحم تاني لغايه لما اوصل وافضل الحم. وهنا لما بوصل للنقطه دي ببتدي اكسر الخوصه اللي انا عاملها كده بحيث ان انا اقدر الحم وراه. ده فهي على التبنيط بحيث ان انا البنطه بتاعتي ما تضايقنيش ولا تعوق عمليه اللحام او اي حاجه. وبكده نكون ان شاء الله باذن الله قدرنا نوصل معلومه بسيطه